السلام عليكم البنات، موديل جديد لشهر رمضان، عباءة على شكل فراشة فيها طريزات في الكميمة البنات، وفيها سنيسلة من الفوق حتى لتحت، عملية وخفيفة البنات في اللبسه. كيف ما كتشوفوا راه فيها الطول ما شاء الله بالنسبة للطوالات، وفرشه ديالها راه وافيه ما شاء الله. شوف وغير الثوب كيفاش طايح. بالنسبة لهذا الموديل راه déjà البنات خدمنا به داك العام، اللي خداتو من عندنا راه غتعرف ال qualité ديال الثوب. ومرحبا بكم. بالنسبة للوينات اللي فيه وفرنا ثلاثة ديال اللوينات. بالنسبة للون الثاني هو هذا اللي كيجي nude البنات بال marron، شوفوا لوفه ديالها ما شاء الله البنات. اللون الثالث هو هذا ال marron، شوفوا كي كيجي صراحة غزال، فراشه ديالها ما شاء الله، طول والعرضه البنات، وكيف ما قلنا سنيسله من الفوق حتى لتحت. مرحبا بكم.